هل تمتلك الشجاعة الآن لإعلان استقالتك من إدارة الزوراء؟ سويها. شوف انت تكيفلها طبعا، ويا ريت تدعسها من سويها استاذ شاكر، القرآن والله تدخل التاريخ. يجوز قريت القرآن كله، يلا طلبتها من الله، ويجوز تتمنى من الله يدخلك هاي وما يدخلك الجنة. والله ان شاء الله انا راح، والله لان حرام، راح حرام واحد مثل شاكر الجبوري يطلع من المشهد الرياضي. راح نعزل البرامج، ماكو شغل بعد. ليش حرام؟ ماكو شغل. ليش حرام؟ ليش؟ ماكو شغل استاذ شاكر. اسمع اخوي، اسمع. اولا انا قلت لك اياها وصادق بكلامي، قسما بالله الكريم. احنا الاخوان مو يقولون 3 اشهر عمل الهيئة المؤقتة، شهرين عمل الهيئة الادارية، ولن ارشح ولا نعمل في المرحلة القادمة في نادي الزوراء الرياضي. سويها وادخل التاريخ استاذ شاكر، احنا بتالي الليل، سويها وادخل التاريخ هسه. مو تسمع، مو هاي ما يصير شيء. انت من تجي تلعب المفردات، انت من قاضيك هاي عليها. انت من تجي اخويا ابو حسين، هاي قاضيك عليها قلتها هسه. انت من تجي وتقول لي اطلعك غصبا عليك، اقول لك لا والله يطلعني القانون. لا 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 لا، بس انت من تقول نزولا انا استاذ شاكر اصيغ لك اياها. شوف استاذ شاكر، انزل ورقة وقلم. استاذ علي، شاكر، استاذ علي، انزل ورقة وقلم. انا راح اقول لك اياها. اسمع اسمع، بس اسمح لي. ما اسمح لك. احنا بعد ان اخذنا القرار قسما بالقران انا رايح للاستقاله، والله الكريم، وداعت والله كان دخلتوا التاريخ بيه. ورايح للاستقاله، دا نفكر انه خلص يا اخوان، الاخوان مستهدفيننا استهداف ما بي كل مجال. اي يا بدخل نستقيل عمي، هسه احنا اخذنا عليكم. لو مطينا مهله يومين تدري كان انقلبت كل هاي الامور، لا كان تعبوا خطيه وقعدوا وتعشوا واخذوا قرار مكتب تنفيذي، ولا قالوا هاي الامور كليتها. هسه انت كاتلك العشاء عمي، كاتلك العشاء انا اعشيك هسه من تطلع انا اعشيك. استاذ شاكر والله ما عندي وقت، ابو احمد دقيقة. استاذ شاكر والله تدخل التاريخ، ورقة وقلم، وين راح اصيغ لك القرار؟ نزولا. لا لا انا احسن منك اعرف اخويا، احسن منك اعرف. تسمعني؟ نزولا ومحبه لرغبه جماهير الزوراء اعلن استقالتي من ادارة النادي. والله اصفق لك وارفع لك 6000 قبعه مو قبعه.